السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معادنا مع كاتب كبير له العديد من الأعمال، ويعتبر واحد من أشهر الكتاب الذين أثروا في القراء خاصة الشباب، لدرجة أنهم أطلقوا عليه عراب الجيل، وكان تأثرهم بوفاته عظيم. ولد دكتور أحمد خالد توفيق عام 1962 بمدينة طنطا بمحافظة الغربية. درس الطب وتخصص في طب المناطق الحارة، وظل يمارس مهنة الطب حتى وفاته المنية. ورغم الإغراءات الكثيرة إلا أنه فضل أن يعيش بمدينة طنطا، ورفض أن ينتقل للحياة بالقاهرة. بدأ رحلته الأدبية بسلسلة ما وراء الطبيعة، وهي مجموعة روايات صغيرة تتناول أدب الرعب والميتافيزيقا أو الماورائيات، ولكن تناولها بشكل ساخر. تركيبة كده كانت أول مرة حد يفكر يعملها. نجحت التجربة نجاح باهر، وابتكر العراب شخصية غريبة هي البطل الأساسي للروايات، دكتور رفعت إسماعيل. وكان رجل كبير وأصلع ومدخن شره، وكان سيء الحظ جدا ودائما ما تبحث عنه المشاكل. رغم مواصفات البطل الغريبة إلا أن القراء أحبوه بشدة وكانوا ينتظروا مغامراته. وطبعا تخصص الطب نفعه جدا، وكان الدكتور بارع جدا في وضع معلومات علمية كثيرة بطريقة تجعل القارئ يفهمها ويستفيد منها. بعد هذه السلسلة صدر للعراب عدة سلاسل أخرى، منها فانتازيا، سفاري، روايات عالمية للجيب وهي روايات مترجمة، وأيضا سلسلة رجفة الموت و WWW، وأيضا عدد من الروايات أشهرها يوتوبيا، والتي توقع العراب كثير من أحداثها التي حدثت بالفعل. وعدة روايات أخرى منها السنجة مثل إيكاروس، في ممر الفئران، شقابيب، وآخر أعماله كانت مجموعة قصصية صدرت بعد وفاته وهي رفقاء الليل. دكتور أحمد له العديد من المقالات والتي تم تجميعها في كتب تحمل طابع واحد، ومنها الآن نفتح الصندوق، قهوة باليورانيوم، الحافة، الآن أفهم، حصدق اليوم، فقاقيع، شاي بالنعناع، والعديد من المجموعات القصصية والمقالات الممتعة. توفي عراب الجيل في أبريل 2018 وسط صدمة حقيقية لمحبيه وقرائه، وقبره كان شاهد على هذا الحب، وكتب على قبره حسب وصيته جعل الشباب يقرأ. رغم شهرته الكبيرة إلا أنه كان شخصية بسيطة ومحبوبة ومتفائلة جدا. العراب كاتب لن يتكرر، وأعتقد أنه لا يوجد كاتب اتفق على حبه هذا العدد من القراء. رحم الله عراب الجيل. والآن ندعوكم بشدة لقراءة أعماله، ونوعدكم بقدر كبير من الاستمتاع والفائدة في نفس الوقت. دمتم قراء. ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة.